مساء الخير عليكم ومرحبا بكم في هذا العدد الجديد اللي عارضوا عليها الكلام. وهذا الاسبوع ما زلنا في الغرب الجزائري. اليوم رانا في باري، petit Paris. هذا الاسبوع رانا في سيدي بالعباس اللي معروفة بتاريخها وناسها الطيبين، والاطباق ما عندي ما نحكي لك. سيدي بالعباس مدينة ساحرة، وش من ويدان وش من مناظر خلابة. وهذا الاسبوع راح نذوقوا ملح سيدي بالعباس مع ايمان، اسماء، امال، منال. شكون فيهم راح يكون الفائز تاع هذا الاسبوع وعند من راح تكون عارضه وعليها الكلام؟ والعرضة الأولى تاع هذا الأسبوع راح تكون عند إيمان. السلام عليكم، معكم إيمان مهاجي من ولاية سيدي بالعباس. في عمري 28 سنة، نخدم aide cuisinier في restaurant. أنا ملي كنت صغيرة وأنا نبغي كوزينة، نبغي ندخل نطيب، نبغي نتعلم، حتى لوين كبرت ولقيت روحي في هذا ال domaine. بعد دخلت نخدم وليت غير بشوية بشوية، وإن شاء الله نزيد نزيد ننجح في حياتي، نولي شيف ان شاء الله. تعلمت الاولى قعدت نتعلم على الوالدة، وهي اللي دعمتني وشجعتني بزاف. ومن بعد après كي لقيت روحي متعلمة ونعرف وكاع، زدت دخلت درت formation. نبغي هكا حاجة كي نكون مطيبتها انا وتعجبهم ويشكروها. هكا حاجة اللي نكرهها، ما نبغيش واحد يوقف على راسي يقول لي ديري ديك، ما ديريش هاك، ما ديريش هاك. نبغي نخدم كيما انا. اليوم راني محضرة les invités تاعي، محضرت لهم اطباق عصرية وتقليديه، وان شاء الله يعجبوهم. ان شاء الله نقدر ننافس هذا الاسبوع، وان شاء الله تكون عندي عرضه. السلام عليكم، مرحبا بكم عندنا، مرحبا بكم عندي في كوزينتي. راني نقارح في les invités تاوعي عندي هنايا، ان شاء الله مرحبا بهم. دوكا راح نوجد لهم les entrées. Les entrées راني دايرت لهم هنايا حريره. L'entrée ايمان دارت لنا حريره. هاي الهضرة حريره. لازم تقولي لنا واش فيها هاد الحريره ايمان. درت فيها الخضرة، درت فيها بصل، طوماطيس، كروطه، درت فيها القزبر، كروية، حرور، مشيخه، كركم، طوماطيس concentrée، القزبر، ودرت فيها ثانيك العدس، وطيبت كل شيء ورحيت ميكسيت. ومن بعد كي تقلتها ب la farine، وهكا كانت واجدة الحريره تاعي. هي تسربي sans voir، ما كاش غير الحريره، كاين les salés هما اللي كيذوقوها يعرفوا. وباغي نحط les salés مع الحريره. هنا خدمت les salés Prestige، درت هنايا la pâte brisée ومعاها فروماج، ومعاها هنايا les boules de poulet au fromage. وهنا باغي نديكوريهم ب fromage slice. كيفاه fromage slice؟ شغل قطعه ب l'anglais هكذا. قولي لنا باش خدمتي العجينة تاع هاد les salés ايمان. هنا فيما يخص مقادير تاع la pâte brisée، درت 125 غرام مارغرين، ومعاها 250 غرام تاع la farine، وشوية تاع الملح، ولميتهم بالماء. وفيما يخص هنايا les boulettes de poulet، طيبت ال poulet معاه ال pommes de terre، بطاطا، غليتها في الماء و ميكسيت كل شيء، طحنت كل شيء وشكلت les boulettes، ودرت في الوسط فروماج. ومن بعد كي رمتهم في الفرينة والبيض و la chapelure وقليتهم، وزدت حطيتهم هنايا فوق الفروماج اللي كنت حطيته فوق la pâte اللي خدمناها la pâte brisée. وهنا ثاني خدمت هادو les salés، هادو ثاني ب la pâte brisée، درتهم على شكل coquillages. وخدمت هاد la mousse هادي خدمتها ب fromage و كروفيت. وهكا يبقى لي غير ديكور، حاجة خفيفة، ونكمل les salés تاعي. دوكا هذا هو l'entrée تاعي. دوكا نتلاقاو في ال plat principal مع ايمان. فنيات عالية في ال dressage، même slice حاضر فيها. Thank you ايمان. وقتها نكتشفوا الطبق الرئيسي. ودوك كملنا مع l'entrée، نروحوا لل plat principal. Plat principal درت escalope à la crème ب la sauce blanche، ودرت comme garniture درت دنجال farci. بالخضره، بالفلفله والطوماطيس و la viande hachée، ودرت لها فروماج من فوق gratiné. دوكا نبدو ندريسو ال plat تاعنا. Le plat principal الباذنجان farci. واش من فرماج، واش من طوماطيش، شغل طلاين و la sauce blanche ملهيه. وجدت هذا الروز، وجدته بالشعيريه. والروز حاضر في le plat principal. والزبيب. قليت البصله الاولى، ومن بعد كي نزلت لها les épices، قرفه، حرور، سكينجبير، الرند، حب الهيل. بعد ما تقلوا لي زدت الروز، طيبته وحمصت الشوربة شعيريه وحدها في الدهان. بعد ما دات لي هذيك الحموريه زدت رديتها مع الروز وخليتهم يطيبوا في خاطرهم على نار هادئه. ودوكا ندريسو plat تاعنا بالروز اللي وجدناه. دوكا نزيدو les escalopes. رانا كملنا le plat principal تاعنا. دوك نروح نوجدوا les plats، 3 plats لي باقيين، ونتلاقاو في ال dessert. الطبق الرئيسي خفيف ظريف ونقدروا نقولوا بلي صحي. Vive الباذنجان. Enfin نروحوا نكتشفوا ال dessert. ودرك رانا مع ال dessert. دوك وجدت la mousse chocolat، طلعت la mousse بال blanc d'œuf، بالبياض البيض. با با با، mousse chocolat خفيفة ظريفه. قالت لك بياض البيض. وال dressage نخلوها مفاجاه. مع الصفار. ومن بعد كي نزلت لهم la mousse وشوية la vanille. ودوكا بقات لنا ديكور، نزينها هكا بحبيبه شوكولا. ايه ال dressage درتو بهذيك حبه شيكولا اللي دير 10,000. ما طلعت la mousse وجدتها، درتها في الفريجيدير واحد 40 minutes ولا le temps اللي بردت لي. ودوكا نقدروا نقدموها. دوك نروح نكمل trois mousses اللي باقيين parce que les invités راهم جايين، راهم قريبين يلحقوا. نروحوا نوجدوا la table كيف كيف. على حساب واش شفنا المنيو راح يعجب ضيافنا، à part الا كانوا اشرار اكثر من تاع السمانه اللي فاتت. ما كاشو بشير، ما تخافش، ضيافنا راهم عند الباب وراهو يستنى فيهم اللغز باين فيه slice. السلام عليكم. مرحبا بكم، تفضلوا. الله يسلمك. السلام عليكم مدام، مرحبا بكم. الله يسلمك. مرحبا بكم. الله يسلمك. تفضلوا. بسم الله. بسم الله. شكرا. مرحبا بكم. الاستقبال تاعها كان حار، كان مليح، الله يبارك. الاستقبال كان ما شاء الله، الله يعطيها الصحة. البنة يخدموها اليدين، عرضها اليوم ما نبدلها بليموزين، أطباق عصرية وذوق في البنين. اللغز مع إيمان بالورود والشيكولا. Normalement درت poulet، درت حاجة عصرية هكا. انا نقول حريره، مادامنا في بالعباس حريره هذه ان شاء الله. امال. الاستقبال تاع اليوم كان بزاف شباب، عجبني الترحيب، يعني ما شاء الله عليها الاخت ايمان. خلاص خلينا من اللغز، مني الواعره ويستنى فيهم. هيا ان شاء الله فيها خير. تفضلوا مرحبا. تفضلوا مرحبا بكم. بك مرحبا. تفضلوا. Ça va ضيافنا تاع هذا الاسبوع عم يضحكوا شوية، عم يتبسموا. كيما قلنا l'entrée حريره و les salés الواعرين avec le slice تاع le fromage. بصحتكم. صحيت. عطا الضياف على روحي. بسم الله. بسم الله. تفضلي. بسمك. بسم الله. بسم الله. الحريره تاع شيف ايمان كانت بنينه، مليحة بنينه. كانت شابه. واش درتي فيها الحريره تاعك؟ الحريره درت فيها légumes، درت فيها كاروطه، بصله، طوماطيس، درت فيها ثاني العدس. العدس الاحمر ولا؟ لا، عدس عادي. عدس normal. قصبر ثاني، درت طوماط سلقوطي، les épices، كرويه، شيخه، حرور، كركم والملح. يعطيك الله الصحة. يبارك، يعطيك الصحه. Ça commence pas bien. منال قالت لك الحريره حامضه. الحريره كان ال goût تاعها شباب، goût بنين، شوا حسيتيها شوية قارصه، شوية فيها حموضيه زيادة. les salés شربتي فيهم؟ راهم شابين. les salés هنا خدمتهم ب la pâte brisée. درت هادو les croquettes درتهم بال escalope fromage، وهادو درتهم ب la mousse crevettes ثاني la pâte brisée. مرحبا بكم. اسماء. الحريره و les salés عجبوني بزاف، الحريره كانت بزاف بنينه يعطيها الصحه، même les salés كانوا شابين. هذه la mousse واش كي دايرة فيها؟ La mousse fromage crevettes. Mousse fromage. بال crevettes. بسم الله. بعد حامضه مع منال، دوكا يابسة مع امل. الحالة ماهيش تعجب. Les salés كان les croquettes شوية جاوني شوية يابسين. La pâte brisée. La pâte brisée. La pâte brisée. درتيها في ال moule، ما درتيهاش في فريجيدا ولا لا؟ لا، la pâte brisée. بداو يشنفوا. راحت الابتسامه. امال قالت لنا la pâte يابسة، هاي منال قالت لك تذوب في الفم. لا، ما فهمنا والو. Pour les salés، بما اني متخصصة في مجال تاع المملحات، كانوا بنان بزاف، و même les croquettes كانوا يذوبوا في الفم، بنان بزاف ماشي ناشفين. La mousse تاع الكروفيت كانت مليحة بنينه، الله يعطيها الصحة. Plat principal واش درتي لنا؟ دوك ضيافنا كل وحده كيفاش. واحدة تقول لك حامضه، واحدة تقول لك بنينه، وحده تقول لك يابسة، وحده تقول لك تذوب في الفم. وقتها الطبق الرئيسي. هاوليك le plat principal، تفضلوا ذوقوا. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. كما قلنا le plat principal خفيف ظريف، الروز، الباذنجان، sans oublier l'escalope sauce blanche. Blanche. بصحتكم. Plat principal تاعها جا بنين، جا مليح. La sauce blanche اللي دارتها بنينه مليحة، يعطيها الصحة. الروز كي درتي له؟ الروز هنايا حمصت شوربة شعرية، حمصتها في الدهن حتى اللي دات la couleur هذيك dorée، ومن بعد وخرتها وطيبت الروز في البصله و les épices، درت الرند، حرور، سكينجبير وقرفه، كي مرقت بالمرقه الدجاج وزدت عليه هذيك الشوربة والزبيب وخليتهم يطيبوا على نار متوسطه. الصحة على حبه، يعطيك الصحة. منال عجبها le plat principal. Voilà، هاي الهضرة. الطبق الرئيسي كان بنين بزاف، l'escalope كان بنين طايب، la sauce blanche كانت بنينه وكان فيها un goût spécial، goût fumé، malgré ما دارتش فيها ال fromage، mais كان بنين، الله يعطيها الصحة. الباذنجان farci. Farci. باش كاين farci tout la viande hachée. هنا farci تاع viande hachée، farci تاع ثاني بالخضره mexicaine، فلفله حمراء، فلفله خضراء، طوماطيس مع ال viande hachée و fromage. درتيهم في ال four. واه. اسماء واش رايك؟ الطبق الرئيسي كان شباب، برك هذيك la sauce blanche كانت شوية مالحة، يعني الملح كان زيادة، mais en général كان شباب ما شاء الله. وال dessert شنو كي دايرة؟ ال dessert راني دايرة la mousse chocolat، نجيبها لكم ان شاء الله. ثاني عطوني رايكم. ان شاء الله، يعطيك الصحة. شوف الله يعلم ما هم معولين اليوم ضيافنا، معليش هاي نروحو نجيبو ال dessert. تفضلوا. يعطيك الصحة. ايمان قولي لنا la mousse كي. اليوم ال dessert mousse au chocolat. ان شاء الله فيها خير. تاع la mousse وطلعت ثاني le jaune d'œuf، زدت له معاه la vanille، après دوت شوكولا خلطتها مع ال jaune d'œuf، après قعدت نخلطها بشوية مع دخلتي le blanc d'œuf وخليتها في ال frigidaire reposée حتى لي بردت présente. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة. تسمى بلا باي. بلا شونتي. بلا شونتي. يعطيك الصحة. منال، la mousse au chocolat قالت لك ما فيهاش goût. شوف. Dessert هي قالت mousse au chocolat، بصح انا ما حسيتهاش موس، حسيتها crème dessert، malgré goût كان بنين بزاف، بصح ما حسيتهاش موس، كانت شوية ثقيله. ايمان، راكي دايرة الجوز لداخل؟ واه. كي دايرة فيها الجوز. حلوه. خلطتيه مع الشوكولا؟ لا، حطيت خلطت normal la mousse، وجدتها وحدها، après قعدت ندير la mousse وزدت جوز من فوق ومن بعد زدت la mousse. بعد زدتي la mousse، بنينه، يعطيك الصحه. امال قالت لك la mousse au chocolat فيها الذوق تاع الشوكولا، ما لاوش فيها الذوق تاع القرعه. Dessert تاعها جاتني شغل راني ناكل في chocolat normal، ما كاش حاجه. ساعة بنين، يعطيك الصحة. الله يسلمك. نغلب. غالي. لا لا، ماكله جاتك بنينه، يعطيك الصحه. يعطيك الصحة. الله يسلمك، مرحبا بكم. راها موالفه بال نعم. ايه، عندك une chaîne في يوتيوب. اسماء. وبالنسبة لل dessert عجبني، la mousse عجبتني شو، ولا كانت جامدة جامدة حنا نقولوا، mais بنينة. ايمان، يعطيك الصحة على المنيو تاع اليوم والاستضافة و surtout الابتسامة. ما ضحكولكش بزاف، بصح معليش، حنا على بالنا باللي منيو قوة. انا لحقنا النقاط. زعما فيها 5 6. ما شكيتش، وقتها les notes. La première note، امال. العرضة بصفة عامة كانت مليحة، يعطيها الصحة، نعطيها 7 على 10. La deuxième note، منال. العرضة ما شاء الله، عرضوا عليها الكلام، أعطيها الصحة، من الحريرة، من l'entrée plutôt حتى لل dessert، يعطيها الصحة، نعطيها 8.5 sur 10. 8.5 من عند منال. Et enfin اسماء. En général العرضة كانت ما شاء الله، على هذا نمد للأخت إيمان 8 على 10. 8 نقاط من عند اسماء. ضيافنا تاع الاسبوع يتهلاو، واش من 8 واش من 7.5. والله ما كنت نستنى فيها، ما نكذبش عليك. وغدوه ان شاء الله العرضة راح تكون عند اسماء اللي راح تسي تكون الفائزه تاع هذا الاسبوع، ولما لا تكون عندها عرضه وعليها الكلام. يعطيكم الصحة اللي تبعتونا، نتلاقاو غدوه ان شاء الله، تبقوا على خير.